يعني كثير صار الحديث عن إعادة إعمار سوريا والشركات المساهمة، فلذلك نحن مكملين بحديثنا عن معرض إعادة إعمار سوريا عمرها 5. وضيفنا بهالفقرة الدكتور عبد الله جباصيني مدير شركة جوهرة كابيتال للديكور الداخلي والخارجي، ليخبرنا أكثر عن الجديد يلي عم تقدمه الشركة ومشاركتها بالمعرض وخدماتها المميزة وعروضها. صباح الخير. يا صباح النور. صباح الخير، أهلا وسهلا فيك معنا. فيكم. خلينا نبدأ نوضح أكثر لمشاهدينا عن مشاركتكم بمعرض عمرها 5. كيف كانت هاي المشاركة لهي السنة وشو المميز واللي قدمته شركة جوهرة كابيتال بهذا المعرض؟ الحقيقة أنه نحن يعني تعتبر شركة رائدة، نحن عملنا 18 سنة، تأسسنا تقريبا بلأ العمل من 18 سنة. نشتغل على محورين. المحور الأول أنه كان بالسابق عملية التعامل مع المكاتب الهندسية تعامل شوي غريب، أو أنا داخل في الغموض أنه كيف أتعامل مع شركة، هل أنا أهل أنه أجهز نفسي، القيم المالية هل هتكون عالية، هل أنا مثلا أجيب لحالي معلم نجار، معلم ألمنيوم، أم أنا أعتمد على المكتب. اليوم نحن كانت الناس تساوي الديكور وتخسر كتير، لأنه كانت تساوي الديكور يركب يعدل يرجع يفك. لا، اليوم نحن نطلع على البيت بنمسحه عظم، يعني نمسحه على الهيكل وكأنه ما موجود الحيطان، بنساوي إعادة تقسيم للبيت ضمن الاحتياج الأسري. حلو. لأنه هذا الاحتياج بيختلف، يعني الأهل مثلا كان عندهم 4 أولاد زوجوهم، صفي ولدين، بده يساوي ديكور، فما عاد بحاجة لغرف نوم بده يستغني عنها. صار عنده خادمة فصار بده يجهز لغرفة خادمة. اجا بيبي مثلا. ابدا. هي الشغله الثانيه انه نحن بعد ما، وهي القفزه النوعيه، وهذا كان شيء مخصص او يساوي بس الطبقه الاولى بالمجتمع، الان صار متوفر للجميع. نحن بنرفع البيت كله 3D ماكس، فانت بتشوف البيت بعد جلسات مع المهندسه المنفذه او المهندس المنفذ كيف حيصير شكل هالبيت، يعني تنفيذا حتطلع النتيجة النهائية تماما. قد ياكل هذا يعني شهر او 2 أو 3، لكن انت بالنتيجه لسه ما حركت ساكن في البيت، ما هديت، ما كسرت. بمجرد ما انت ترتاح للشكل الخارجي اللي حيصير، فبتقول خلينا نبلش العمل يعني. تمام. وبيجي المهندس المدني بيتعارض معكم، لانه ما بعرف شو سر هيك خلينا نقول عداوة الكار إذا جاز التعبير بين المهندسين المعماريين والديكور والمهندسين المدنيين، فأنتم بتاخذوا الدراسات الإنشائية بكلها بعين الاعتبار أكيد. نحن بالأخير عبارة عن طاقم هندسي متكامل، عندنا تمام. مهندسين مدنيين ومعماريين وهندسة ديكور. الجميل اللي نحن السنة سويناه واللي سوريا بحاجة له، صار عندنا بعموم سوريا بعد 10 سنوات من الأزمة نقص في الكوادر، زائد أنه الطالب الهندسي سواء مدني أو معماري بيطلع من الكلية ذو خبرة خلينا نقول 0، فبيتفاجئ وقت ينزل على سوق العمل. جوهرة كابيتال بتتشرف وبتقدم عرض لجميع الطلاب بحضور دورات شهرية لتعرف على كافة تفاصيل التنفيذ والإنشاء بكل مادة. يعني نسوي له دورة على الألمنيوم، دورة على الخشب، دورة على الجرانيت، دورة على الطين، على الصحية، على الكهرباء، دورة عملية، ما في محاضرات، مباشرة بينزل على الورشات مشان يعرف الشغل العملي يعني صح من المعلمين المنفذين. حلو كتير. طيب معناتها في تعهدات كبيرة دكتور عم نشوفها بالفترة القادمة، يعني فترة إعادة الأعمار بلشت وأكيد بدها تمتد يمكن لفترات طويلة، شو التعهدات القادمة اللي حضرتكم حاطينها؟ شكل التعهد اختلف يعني اليوم نحن نتجه عموما في كل المتعهدين لإنشاء القريات. القرية بدها تكون مخدمة بالسيكوريتي الخارجي، بدها تكون مساحة البناء الثلث، مساحة الخدمات الثلثين، حدائق ومجمعات، مرافق عامة، ألعاب الأطفال، أماكن للتسلية، مركز جيم، باركينج تحت البناء. فهذا الشيء كان من قبل محسوب الطبقة يعني اللي تدفع، خلينا نحكي بوضوح تماما. اليوم لا، انت ممكن تساويها حتى بكامل ريف دمشق بتكاليف بسيطة، لأنه الأمور صارت أرخص يعني. وصار بيعرف المتعهد إنه المهم يربح، فإذا بيساوي هالشيء الناس بدها إياه فبيربح أكثر. فالآن الاتجاه كله نحو القرى الصغيرة المخدمة بالخدمات المناسبة. حلو كتير. أصلا هو تنظيميا وعمرانيا وبالتنظيم المدني والإقليمي أفضل بكتير لكل الناس. طيب هون في سؤال كنا عم نحكي فيه مع حضرتك تحت الهواء، إنه أنا كمواطن عادي بدي دوكر بيتي، أو أنا أخذت بيت على العظم بدي أفرشه على كيفي، بقول لا بجيب الناس اللي أنا بثق فيها الورش وأنا بأشرف عليها، وأنا بنزل بتسوق المواد البناء وأنا اللي بجيب، لأنه أكيد إذا لجأت لشركة خاصة رح يزيدوا السعر علي كتير، ورح يكون أنا الوقت مضاعف عندي لحتى أخلص بيتي.
أين ذلك من الصحة؟ الحقيقه انه الموضوع مختلف تماما. الشخص اللي بيحب يمارس انه يساوي كل شيء بايده حيخسر كثير، لانه هو يمكن يتعلم الاكساء بس بعد ما يكسي له بيتين ويخبص فيهم او يخربط او يخرب الدنيا. انك تستلم للورشه هو اهم شيء. المهندس يستلم صح من عامل منفذ الورشات باي اختصاص، زائد انه يحصل المكتب الهندسي على نسبه ما بيحصل عليها. يعني انا بقول له لشخص، قلت له انت وقت اشتغلت عنا تكلفت اقل بكثير من انك شاغل لحالك، لانه نحن وفرنا عليك مبالغ ونسب يعني عاليه انت ما بتعرفها، نحن جبنا لك اياها مقابل نسبه متواضعه نحن اخذناها. في كفاله، يمكن انه في ضمان انه اذا ما كان على ذوق الزبون ممكن نحن نرجع نعدل شغلات. وقت المكتب الهندسي بيشتغل بيريحك بشغله انه هو دائما بيعطيك كفاله من 5 ل 10 سنوات، لانه هو عم يشتغل بمواد بيعرف يتسوق المواد صح، فانت امن وبينصحك وبيرشدك وبياخذ بايدك، فشو بدك احسن من هيك يعني. تماما. جهزوا حالكم انت ريح راسك يعني الزبون خلص هو يرتاح وبيسلم امره. اكيد زائد انه ممكن هو يشارك معنا، يعني ممكن يتواجد بكل المراحل وينزل معه ويشوف كل شيء. تمام. هذا مثل ما قلنا سوريا عم تشهد يمكن مشاريع معماريه كبيره، عم يكون في كثير مشاريع قادمه عم نسمع فيها، شو رح يكون طابع هي المشاريع؟ والله سؤالك مهم جدا، في له شق ما حدا بينتبه له، انه مثلا بمشروع 66 او المشاريع الناشئه قدمت دراسات الرسم الخارجي ليس واضح الهويه، جميل، لكن اين الهويه؟ نحن شرقيين نريد الملمح الشرقي في التصميم. الشرق خرجت منه يعني الاديان وخرجت منه الروحانيات والخيرات لكل البشريه، فلا بد ان نراعي ان يكون التصميم الحديث ذا طابع شرقي. اما انا ساوي مجرد تصميم عشوائي يعني، فلوين نحن اخذين انفسنا نحو التيه، او انا مقلد للغرب يعني كفى غربا مستورد. لا، نحن عندنا من الفنانون السوريون المبدعون اللي بيحسنوا يقدموا تصاميم توحي بالشرق، ونحن سوريون وسوف نرسخ الصورة الشرقية والسورية في كل تصاميمنا. تمام. هون وخاصة يعني الطابع الدمشقي والطابع المدني القديم بحل حديثة، مو غلط أبدا. وحتى في ناس إذا كان الله مثلا أنعم عليهم بمساحات واسعة بيقول لك أنا بدي أخصص ركن دمشقي موجود عندي، فأنت كمهندس ديكور أبدع لي وورجيني إبداعك. ختاما، شكل الخدمات المقدمة من جوهرة كابيتال لكل الزائرين والزبائن شو حيكون؟ نحن بنقدم دراسة مجانية بمناسبة المعرض لمدة مفتوحة، فأي شخص بيحسن يتواصل معنا مباشرة نحن بنقدم له دراسة أو استشارة مجانية حقيقية بدون أي مقابل، ومنقدم لطلابنا الخريجين أو حتى الدارسين نصائح كيف هو يجهز حاله لدخول سوق العمل بأسرع وقت ممكن. تمام. شكرا للاستضافة. شكرا لك، كل التوفيق لكم. شكرا كثير لوجودك معنا دكتور عبد الله، أكيد على كل المعلومات اللي قدمت لنا إياها، شرفتنا. شكرا. أهلا وسهلا فيك، يسعد صباحك.